حصريا وجديد من تصوير محمد الخليفاوي. نتمنى لكم مشاهدة ممتعة. مدرش حجة من جتها النار. مدرش حجة من جتها النار. لا فزع خال ولا فزع جار. الشاهد ابونا خادمك سيد، الشاهد ابونا قبل موته. هل بالمقاطع لصوته الشاهد طش الضعن كل من مشاله. لسان حال اللي شفته بالمقطع: عوذة من الهضم، عوذة من النار من تختلف زلمه ويتلفت ورا ما مش اخويا. مولاي عذرا ايها الساده، طبع الينولي يتلفت على عظاها. عوذا من الظلم من تختلف زلمه ويتلفت ورا ما مش اخويا. طبع الينولي يتلفت على اعضاء ويظل يكره المفرد يعشق اللمه. مولا يظل ياكل بروح الما ورا اخوان، يظل ياكل بروح الما اخوان، الما ورا اخوان. ويظل من غيظة وحده وشقق بإدمه. يا مايلة يا مايلة الدنيا ويهنه. يظل من غيظة وحده يشقق بإدمه. بعد يظل يسقف ودي من تكثر الطقات. سيد طالب يظل يسقف ودي من تكثر الطقات. النوب تصير روح بروح ابن عمه. يظل يسقف ودي من تكثر الطقات. النوب تصير روح بروح بروح ابن عمه. يظل يلوم روح الما ورا اخوان لان كلمة وحيد تكتن الزلمة. يظل يلوم روح الما ورا اخوان. خادمك سيدنا. يظل الوم روح الما وراه خوان لان كلمة وحيد تقتل الزلمة. ولو مو كل اخو والله ولو مو كل
الاخو يعرض بوقت الغيظ، ابو فاضل اخو يختلف عن يمه، ابو فاضل اخو يختلف عن يمه. ما هي الا رسالة من الاموات الى الاحياء. اليوم صار لك 3 ايام انت والفاجعة بعده، وما شايف سيد طالب ابو احمد ولا هاي الرسالة من عدة لك انت، يقول سلاما يا اهلي، سلاما يا اهلي شخباركم زينة، والله سلاما يا اهلي شخباركم زينة. بس السلام منين؟ من الدافنين وراحت سنينه. سلاما يا اهلي يا اهلي يا اخوتي، اخ يا ولدي شخباركم زينة، من الدافنين وراحت سنينه، من الذي مربيكم وانت صغار هسه بلحد بالمقبره مخلينا، من الذي مربيكم وانت صغار هسه بلحد بالمقبرة مخلينا. اسمع شو يقول انا مشتاق بس القبر ما بيباب، انا مشتاق بس القبر ما بيباب، ولا واحد نسمعه من يحاكينا. آي آي آخ يقول أحس بيكم تجوني للقبر مرات وبشيكم ونحتاب هوايا فينا. اسمع الوصية، يقول الخميس ما تجوني، الخميس ما تجوني انا ظل اشتاق اجل البيت اطوف اليوم حياطينا. الخميس ما تجوني انا ظل اشتاق اجل البيت اطوف يوم حياطينا. يقول للولده يا ابويا الروح يمكم من متت لليوم تجن الدار وتعاين روازينا. ابكي لي بكيتوا تضحكون ارتاح، نفس بيك المحنة العايشة بينا. اسمع يقول اتوسل بالتراب وبالقبر مرات. شو تريد سيد طالب؟ اقول له خل اشوف اللي ينشد علينا، اللي ينشد علينا معازيب احنا ما ترهم السد الباب، نفك الباب للخطار اللي يجينا. لا يعلم ابن ادم بموته خلى روحه بصف اخوته. اي لا يعلم ابن ادم بموته خلى روحه بصف اخوته. يظل عالم ما ينخفض صوته والعافهم بلوى بلوته. ما صارت قبل عدنا ولا مر بينا مثل الصار، شايف صح هالاولاد ما حد طلع من النار. ولا
صارت قبل عدنا ولا مر بينا مثل الصار. شايف صح هالاولاد ما حد طلع من النار. الموقف يشبه خيام حسين من احترقن وما كان صار. الموقف يشبه خيام حسين من احترقن وما كان صار. لا مش خوعد هالناس مو من شيعة الكرار. ما مش خوعد هالناس مو من شيعة الكرار. الضايق وراد يسعفه من لهيب النار. الضايق وعلى الضايق وراد يسعفه من لهيب النار. لا صاح الفزع عليه او لا فزع على الجار. صلفه قلوب اللي يصلون. صلفه قلوب اللي يصلون. الضايق وراد يسعفه من لهيب النار. لا صاح الفزع عليه او لا فزع على الجار. صلفه وعلى صلفه قلوب اللي يصلون. ما هزهم الموقف من طلب تسيار. يا دار اهلك مشوا واهلك عليك اعزاز. وادري شلون حالك من مشى الجناز. يا دار اهلك مشوا واهلك عليك اعزاز. وادري شلون حالك من مشى الجناز. قمت اسمع ونينك وانا هالمحتاز. قمت اسمع تطيح الخيمة كون وتاد ما بيها. وين احمد وين يوسف وين عباس سمعوني. خيب تطيح الخيمة كون وتاد ما بيها. ترى الوالد الخيمة بزود بانيها. سيد تطيح الخيمة كون وتاد ما بيها. ترى الوالد الخيمة بزود بانيها. يقولون ابويا من عقبك توج نيران جاياه اللي يطفيها. ابويا من عقبك توج نيران. احمد جيت ومن جيت عيون لك تدمع. خيبوا من يحس القلب يصدع على اللي شال منه وبعد ما يرجع. خيمة الوالد من يشيلك ايد الخيمة تضعضع. خيمة الوالد من يشيلك ايد الخيمة تضعضع. تعداد تام لإحياء جميع المناسبات وتوفير جميع أنواع الدي جي والإضاءة وبأسعار مناسبة جدا.